السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. نتمنى يا ربي هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير، اموركم هانيه. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم هذا الشكل، هاد الرشيمه الرائعة اللي ساهله البنات باش تركبوه وكتجي زوينة بزاف، وفي ساعة تركبوها ما تحتاجوا لا مساعدة، تركبيها غير بوحدك. الا ما كانش اللي تركبها لك راه غتركبيها غير بوحدك، راه ساهله بزاف البنات. بغيت نشاركها معكم ان شاء الله باش تعرفوا كيفاش تقطعوا السكوتش وكيفاش تركبوه وكيفاش ان شاء الله تحنوا بالصحة والراحة. الا بغيتوا تعرفوا هادشي كلشي تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر وندوزوا على بركة الله نركبوا الرشيمه ديالنا فرجه ممتعة. من نفس الطابلو البنات، هاد الطابلو اللي خدمنا من شحال من خطره قربنا نكملوه، وقاو فيه شي رشمات قلال، قلت خاصني تا هما نوريهم لكم كيفاش تركبوهم ما يضيعوش. ندوزو على بركة الله نركبوهم. كناخذوا الرشمه ديالنا وكنقلعوها، نديروها هادي نيت، كنقلعوها هكا هكا البنات، وناخذوا الرشمه ديالنا هادي بحال نجنبوها هكا البنات، نديروها باش تشد لينا فوق الرجل وتبان لينا الرشمه عامرة وزوينه البنات، وما نوركوش عليها لما شنا واش غادي تجينا الرشمه هي هذيك هكا البنات. شفتوا هاد الرشمات راه كتحقريها وهي لا عرفتي تحطيها وتقاديها راه تجيك واعرة. لا شتيها في الاول راه غتحقري الرشمه، ها انت راه غدوز لينا حتى لهاد الجهة. نشوفوا الجهة اللي دايرة نقادوه هكا، شفتوا غتشوفيها تحقريها وهي راه كتجي واعرة، خصك غير تعرفي كيفاش تحطيها. دابا الا جات لينا مثلا هادي من هنا ما بغاتش تنزل لينا، شفتوا من هنا دايرة نضربوا هذا شوي غير هاد البلايصه نحلوها باش تهود لينا الرشمه ديالنا وتجينا مزيانه هكايا. ونحاولوا نوركوا بالاصابع ديالنا باش ملي نطليو الحنة ما تخسرش لينا الرشمه هكا البنات. راه كتجي زوينة، كتجي شكيلها واعر. صافي نشوفوا ثاني شي رشيمه اخرى اللي عندنا نيت. غندير هاد الرشيمه هادي اللي غندير من نفس الطابلو نيت، نحيدوها هكا بسهولة وغنديرها في هاد البلاصة باش يجوا عندي رشمات مزيانين وكبار ويجوني متواتين مع بعضياتهم. نشوف هكا تحطوها البنات في هاد البلاصة هنا هنا، وغتشوفوا ما توركوش عليها تتشوفوا واش مناسبة جات زوينة هنا هكا. جات هاد الرشيمه دايرة حتى اللور ديال الرجل هكا. داك الصحراوي راه كيكون هكا بهاد الرشمات البنات كبار، كيكونوا بحال هكايا الصحراوي، كيكونوا هاد الرشمات مبعدين شوية من بعضياتهم وكيكونوا بهاد الشكل، هاد الشكل دوك الرشمات الصحراويين تيجي غزاله، تيجي زوين بزاف البنات، كيجي واعرين. نشوف رشيمه اخرى، غنديروا هاد الرشمه الاخرى البنات في هاد الجهة، بقات هاد الجهة كبيرة من هنا، غنديروا فيها هاد الرشمه بحال هادي اللي درنا هنا. هادو كانوا شاطوا لينا من الطابلو، غنديروهم البنات نقلعوها نديروها تماك. نديروا هاد الرشمه هنا البنات، هادي اللي بحال هادي اللي القدام نديروها هنايا هكا في هاد الجهة. راه كيجيو رشمات قلت لكم واعرين البنات، كيجيو زوينين بزاف الشكل ديالهم. نشوفوا الجهة اللي غتجينا مناسبة الفوق، اللي غتجينا مناسبة مع الفوق هو اللي غنديروها. نديروها هكا هادي، نحاولوا نبعدوها من خوتها شوي، ما نلصقوهمش، ما نلصقوش هادي مع هادي. هذا هو الشكل ديال النقش الصحراوي، كتكون متباعدة واحد شوية، ما نلصقوهمش بحال هكا. صافي ما نلصقوهاش، خلو واحد شوية الفرق من هنا البنات هكا. صافي وندوروا هادي هنا اللور هكا. صافي ونوريكم عليها هكايا، راه كتجي واعرة واعرة البنات الرشيمات. راه خصكم غير تعرفوا كيفاش تناسقوا بين الرشمات، ديروهم تحطوهم في المكان المناسب. هادشي علاش كنبغي ندير معكم الرشيمات ونبغي نشرح لكم عليهم باش تفهموا البنات. سمحوا لي بزاف، نتمنى ما نكونش ثقيلة على قلوبكم. هادو هما الرشيمات، شتو كيجوا راه كيجوا واعرين واعرين البنات، ولا طلاو بالحنه كيجوا غزاله. ها هي الرجل عمرناها كلها، راه بحال هكا تيجي النقش الصحراوي. غنديروا هاد الرشمه حتى هي هنايا، هاد الرشمه الصغيرة اللي بقات لينا هنا نديروها هنا في هاد البليصه. وكما قلت لكم البنات حاولوا ما تلصقوش الرشمه، خلوا واحد شوية الفرق هكا، خلوا لهم واحد شوية. شفتوا هاد l'espace اللي خليت من هنا صافي. لو كانت في الرجل البنات كانت غتجي واعرة هاد الرشمه، كانت غتجي زوينة بزاف بزاف بزاف. هانتوما شفتوها راه جات غزاله البنات الرجل. هاد الرشمه ديالنا واعرة البنات، جات زوينة بزاف. نتمنىكم تصاوبوها البنات، ونتمنى تشجعوني، جزاكم الله خير. نتمنى تشجعوني بزاف البنات باش ندير معكم رشمات اخرين عامرين هكا وزوينين، وديروهم ان شاء الله في الاعياد وفي المناسبات، علاش لا. وشاطت لينا هاد الباندا البنات، راه سبق وشاركت معكم في فيديوهات سابقين من هاد الرشيمه هادي. دابا هادي غنقطعها ونديرها للصباع البنات، نديرها في الصبيعات، ندير بها شي شكير في الصباع. غنشدها ونقطع منها هاد هكايا هاد السينته، خاصكم تعرفوا كيفاش تفصلوه، تعرفوا كيفاش تفصلوا السكوتش ديالكم. نتمنى تكون الصورة واضحة معاكم. هذه اللي قطعنا هنا البنات كنقصوا منها باش تجينا على قد الصبع. نديروها هكا، نقلبوها بهاد الجهة البنات هكايا، نقصوا منها شوي. جاتنا نقصوا منها شوية باش تجينا قد الصبع. حيت عذبنا هاد المانكات كتكون صغيرين لا الصباع داكشي كتعذبنا. نديرو ليه هكا هكايا، وراه غيجينا صبيع واعر البنات بهاد الشكل هكا. شفتوا كيجي واعر. قطعت الجهة الاخرى حتى هي تاع السكوتش هادي، وغنديرها. ها يمكن لك كل وحده تقطعي هادي. غنقطع هاد السميطه اللي شيطه ليا وغنديرها لكل صباع، ندير ليه شوية بحال هكا، نقطعو غير هكا كل صباع نديرو ليه شوية. كانت غتكفينا في الصباع ب5، ولكن هادو راه مزديين البنات. غنحط عليهم هادي هكايا وهما مزديين، ندخلهم هنا. انا بغيت نعطيكم غير الفكرة، راه هكا غديروا ليه، غادي ديروا كل صباع بوحدو. انا هنا درت على الصبيعات كاملين، حيت الصبيعات مزديين تاع المانكا. الله يسهل شي وحده تبغي تحني، حيت عندي الصبيعات تاع المانكا مزديين. راني هكا درت ليهم البنات، درتها بحال هكا، راه جات الرشمه واعرة البنات تبارك الله ما شاء الله كي جات. الا درتوها في الرجل البنات وطليتوا لها الحنة راه غتطلع لكم واحد النقيش واعر واعر البنات. نتمنى تجربوه ان شاء الله، وإلا عجبكم الفيديو ديالي ما تنسونيش البنات. ها نتوما راه دارت اللور هاد الرشمات قلت لكم راهم تيجوا هكا في النقش الصحراوي، تيجي واعرة البنات. وكان هذا هو الشكل النهائي ديال السكوتش ديالنا ديال اليوم. نتمنى يعجبكم وتجربوه وتقولوا لي الراي ديالكم. راه شفتوا البنات ما خبيت عليكم والو، راه ساهل في التركاب ديالو، كيجي ساهل بزاف. هانتوما الصبيعات جاو واعرين، وراه غير خصكم غير تعرفوا تقطعوا السكوتش البنات. هانتوما راه جاو واعرة الرشمه دايرة الطلور ديال الرجل وكتجي زوينة. وفي اخر لحظة وتصاوبوها دغيا ساهله، دغيا تصاوبوها، ما تحتاجوا تبقاو تقلبوا لا النقاشه ولا والو، نو تعاودوا ان شاء الله. وحتى لهنا كنقول لكم البنات ساهل الفيديو ديالنا. خليتكم على خير، في أمان الله ومع السلامة، إلى فيديو آخر بإذن الله.